سلام ببزلخمو أبزا فيديو قليل جن كأوق بجيومتريكاوي مرتعو ناي بايثاغورس تيورم كندسسينا ناي بايثاغورس تيورم أب مونغو سلسته غودني ناي حدا قنوع تريانجل زولو مسارتاوي زمجنا يزغلص قنوع تريانجل مالت كابتوم سلسته خرناعات تحاده 9 ديغري زخونلو خرناع مالتي بتنوح غوني وي دما هايبوتنس ناي زقنوع تريانجل قمت لكع زسرح سكوير زلو صفحات مستون بخلت حصرتي كونتات ناي زقنوع تريانجل زسرح سكويرات صفحات دمر مع رأي يبل ناي بايثاغورس تيورم نزي عقديو سكين الرقاقصو نزي بسماوي حبري زتلخي قنوع تريانجل قادحنا بتحت نوسدو سيعبو سلسته توسختي تماساسالتي قنوعات تريانجلات انت سرحنا مودمان 4 تريانجلات هايبوتنساتهم اب ماخل زناس سكوير نخفطر بزخللو ملكع انت معررنا يوم خمسه زامسله جيومتريكاي قلص نركب اتي وشطاوي صليم سكوير ب4 هايبوتنسات زتدرته كخون كله اتي دغاوي دوب دما نوحاتو نايهن لندمر زخونه زعبي سكوير كم زفطر نعزب ازي مالت صفحات نايتي عبي سكوير نوحاتو بنوحاتو كرابح خلو نرخبو وصيتيو ازي دما مستدمر صفحات نايتي وشطاوي سكويرن صفحات نايتهم 4 قنوعات تريانجلات معريو جيومتري سكابزي تبصحنا سعبنا مرتعونا نودو بالجبراي نخلطيو وغن نايزي ايكويشن تنتينا تغليصنايو ازي نركب ازي ابلع زلو ايكويشن دما بخمزي خغلص يكالي كاب كلتيو وغن نايزي ايكويشن خلته خبازحله انت وديلنا نزي السعبي كوجينا نركب زي دما اتي كنرغاغصو ز حسبنايو ناي بايثاغورس تيورم يو توساخي كمز عينت فيديوهات مستدليو لايك شير سبسكرايب مغوار ايترسعو